Maintenant, la structure tertiaire, elle résulte du repliement spatial final en une forme tridimensionnelle des structures secondaires locales. يعني primaire معناتها هي ذاتها السكوندير رجعت هي نفسها عملت repliement على حالها. يعني رجعت طورت حالها وعملت repliement من جديد وزادت الليزون يلي فيها ورجعت تجعلكت أكثر وأكثر. Cette forme globale spécifique de la protéine, elle est maintenue par plusieurs types de liaisons. D'accord? Donc هونيك شو كنت عم بحكي أنا بالسكوندير عم بحكي عن الليزون هيدروجين. امر بسيط جدا عم بيكون هالليزون هيدروجين يا انه بحاله الاليس الفا بين 2 اسيد اميني قراب او بحاله الفيه بيتا بين 2 اسيد اميني بعاد او بالكود بين اول اسيد اميني واخر اسيد اميني من الشين يلي برمت على حالها يعني اوكي اللي عملت هالكود هاي هالبرمه الصغيره. هلا وقت احكي ترسيير يعني انا عندي اساس. شو الاساس؟ الاساس هي السكوندير يلي رجعت جعلكت على حالها مره ثانيه وعملت غوبليمون من جديد. وقت عملت غوبليمون من جديد معناتها صار في عندنا liaison نوع جديد من هدول الليزون qui contribuent à la restructuration خلينا نقول لهالبروتين. هن فين يكونوا interaction hydrophobe، هن des liaisons hydrogènes، des liaisons ioniques، force de van der Waals et vous avez aussi des ponts disulfure qui sont observés entre les radicaux d'acides aminés كامينا éloignés. اوكي دونك la protéine بدي احفظهم انا هدول انواع الليزون. ايه هدول هالخمسه ليزون بلاقيهم بالستركتور tertiaire. ما بلاقيهم بالسكوندير. بالسكوندير عندي liaison hydrogène. Ok. La protéine tertiaire possède deux domaines spécifiques. Alors vous avez un domaine catalytique et un domaine de fixation au substrat. ليش أنا عم بحكي هلا هيك؟ عم بحكي لكم إنه هيدي هالبروتين اللي عم بحصل عليها عندها activité، عندها fonction. اوكي شو هو الفونكسيون؟ تخيلوا إنه هي أنزيم بتقص. شو معناتها أنزيم بتقص؟ معناتها في عندها قسم بدها تقعد عليها الموليكول اللي بدها تقصها والقسم الثاني بدها تقص هالموليكول. يعني عندها دو سيت. اوكي عندها دو دومين. عندها ان دومين كاتاليتيك يلي بيقص وعندها ان دومين دو فيكساسيون يعني السبسترا يلي بدي قصه اول شيء بدي ركبه على هالموليكول. داكور دومين دو فيكساسيون او سبسترا. هالسبسترا اللي بدي قصه بركبه وبرجع بالدومين الثاني بيجي بقص هالسبسترا. اوكي سي كلير. Voilà. Donc la conformation tertiaire est la disposition énergétique la plus favorable. Voilà. C'est elle qui donne une forme dans l'espace spécifique de chaque protéine. L'activité de celle-ci en dépend directement. Donc l'activité de la molécule, elle dépend bien sûr de sa forme. Exemple, vous avez l'enzyme ribonucléase. D'accord? Et vous avez la myoglobine. Donc vous avez des enzymes, ok? يلي هن بيلعبوا دور كتير مهم بالactivité catalytique. Donc ils dégradent les molécules. Ok? يعني إذا كان هيك بتتخيلوا بالمدرسة أنتوا أخذتوا الأنزيمات يلي هن qui sont libérées par l'appareil digestif البيبسين والتريبسين والمالتاز ومدري شو إذا بتذكرون. دونك هيدي هالموليكولات هاي البيبسين هن عبارة عن بروتين عندهم هيدي الفورم يلي هي ستركتور تيرسيير. فهدول البروتين يلي هن البيبسين بيعملوا ديغراداسيون لمين؟ بيعملوا ديجستيون لمين؟ بيعملوا ديجستيون للبروتين لأوتر بروتين تاني. شو معناتها؟ لتقدر تعمل لها ديجستيون يا صبايا ويا شباب معناتها هالبروتين هيدي هالبيبسين هالانزيم هي عندها مثل ما حكينا هون عندها دو دومين. عندها ان دومين دو فيكساسيون او سبسترا. منو السبسترا؟ هي هالانزيم شو بتعمل ديجستيون لمين؟ لبروتين. معناتها البروتين هو السبسترا. اوكي فبتجي هالانزيم عندها دومين بتخلي هالبروتين بدها تقصها تعلق عليها. اوكي وفي عندها دومين تاني مقابلها يلي بده يروح يعمل شو شو بيقولوا هذا كاتابوليسم رياكسيون دو كاتابوليسم بده يروح يقص يبا كوبي. اوكي عنده ان دومين كاتاليتيك بده يروح يقص هالبروتين اللي نحن بدنا نعمل لها ديجستيون. سي كلير. فوالا. Alors voici si vous voyez là هون أنا عندي الرسمة. donc regardez هاي هي الفية. d'accord الفية اللي أنا كنت عم بحكي عنهم الفية بيتا تبعت الشين بروتييك. اوكي هون عم بحكي عن ستركتور سكوندير. وهون كمان هي شين إليكويدال إليس ألفا. داكور فوالا. وهون عندي ستركتور يلي هي الكود اللي حكينا عنه. يعني مثلا عندي هيدي هون لكو كيف لفت على حالها 180 درجة. شفنا كيف هالبرمة 180 درجة عملت الليزون هيدروجين مع هون وهون. ماشي. فإذا عندي كسكوندير عندي فورم 2 3. اوكي طيب شو قلنا نحن؟ قلنا بالترسيير بلاقي نفس الفورم سكوندير بشوفهم بقلب الترسيير. يعني هي موليكول تاعت السكوندير مجعلكة على بعض البعض. وزيادة عن هيك بلاقي d'autres liaisons, d'autres interactions hydrophobes, électrostatiques, van der Waals, etc. ioniques. Donc
اللي شايفينها هون هي ستركتور سكوندير ترسيير. ترسيير معناتها شوفي بقلبها، معناتها بقلبها الاشكال اللي بشوفها بالسكوندير، وزياده عن هيك الغوبليمون الزايدين يلي حكيت انا عنهم، يعني الاليكويدال والفيي بيتا والكود. وبلس بيجي عندي هالجعلك هيدا اللي هون اللي شفته هو نتيجه الانتراكسيون الخمسه تيب d'interaction يلي انا حكيت عنه. اوكي voilà. Maintenant, je passe à la structure quaternaire des protéines. La structure quaternaire, elle est formée par l'arrangement spatial des sous-unités globulaires d'une protéine, de 2 ou plusieurs chaînes polypeptidiques. بس احكي quaternaire معناتها أنا عندي plusieurs chaînes polypeptidiques. وهال plusieurs chaînes عملوا arrangement مع بعضهم. Ces sous-unités sont liées les unes aux autres par des liaisons faibles. يعني quaternaire يعني أنا عندي أكتر من chaîne protéique، مش chaîne protéique وحدة بقى. Donc عندي وقت بقول أكتر معناتها عندي sous-unités. Ces sous-unités موصولين على بعضهم البعض par des liaisons faibles. Toutes les protéines n'ont donc pas de structure quaternaire. مش بالضرورة إنه البروتين عندهم كلياتهم structure quaternaire. Non. Vous avez exemple l'hémoglobine. L'hémoglobine et certains enzymes بيكون عندهم هالstructure quaternaire. يعني هي عبارة عن plusieurs chaînes polypeptidiques معلقين ببعضهم البعض par des liaisons faibles. مثلا الهيموغلوبين يا جماعة، الهيموغلوبين يلي هي بدائية بقلب الكريات الحمر، يلي هي شغلتها تعمل فيكساسيون للأكسجين. فإن الهيموغلوبين مؤلفة من 4 جلوبين، 2 ألفا و2 بيتا، معناتها هي عندها 4 chaînes polypeptidiques مضبوبين على بعضهم البعض pour former la structure quaternaire 4. La dénaturation des protéines, donc dans certaines conditions, les liaisons qui maintiennent la structure d'une protéine peuvent se défaire. فإذا مع طول الليزون يعني بتضلها موجودة، يعني خلاص ولا هالبروتين لازم تشتغل كل عمرها بس تشكلت. أي خربطة بتصير بالجسم ممكن تفرط البروتين، وإذا فرطت معناتها راحوا الليزون يلي مسكينة، معناتها انتقلت من ستركتور كاترنير صارت تيرسيير. تنقول رجعنا بعد التيرسيير صرنا سكوندير، رجعنا فرطة صرنا بريمير. شو معناتها صرنا بريمير؟ يعني ما بقى في عنا اكتيفيتي للبروتين، فقدت الاكتيفيتي تبعيتها. Dans certaines conditions, les liaisons qui maintiennent la structure d'une protéine peuvent se défaire. هي خربطة بتصير بالجسم تعمل شو؟ بتفرطها للموليكيول البروتيك. البروتين وقتها فرطت وخسرت هالليزون يلي كانوا مسكينة. Quand la protéine perd, elle se défait, elle perd alors sa forme et sa fonction. خسرت الفورم تبعيتها، ونحن قلنا الاكتيفيتي تبعيتها elle dépend de sa structure, de sa forme. وخسرت لكانها الفونكسيون تبعيتها. بهالحالة بنقول elle est dénaturée. شو معناتها dénaturée؟ بقى خلاص يعني الليزون خسرتهم، فرطوا الليزون، رجعت على شكلها الأساسي dénaturée، على شكلها البريمير. يعني trois facteurs principaux كتير مهمين induisent une dénaturation des protéines. شو هن الفاكتور يلي بجسمنا يلي بيتحكموا بشكل البروتين؟ اوكي، بيتحكموا فيها وبيخلوها تفرض وتفقد الفونكسيون تبعيتها. ديجا لا شالور، الحرارة. اوكي، حرارة الجسم. دونك إذا الواحد ما بيقولوا إذا طلعت حرارته كتير بيموت فوق 41 درجة بيموت. ليش بيقولوا بيموت؟ لأنه وقتها بتطلع كتير الحرارة، هالتمبيراتور هاي العالية بتفرط كل شي في عنا بروتينات بالجسم، وبتفرط كل شي فيه أنزيمات بالجسم. جسمنا كلياته مركب من ماتيير أورغانيك، من بروتين، من ليبيد، من جلوسيد اتسترا. الحرارة بتلعب دور كتير مهم. كل شي أساسا هن الخلايا متمسكين مع بعضهم لأنه في بروتين مسكينهم ببعضهم. الخلية بحد ذاتها عايشة لأنه بقلب الممبران تبعيتها إليا دي بروتين. اوكي طيب، وعندها الفونكسيون تبعيتها اكيد هالبروتين. فهالحراره العاليه بالجسم شو عملت بالبروتين؟ فرطتهم كلهم. واذا فرطت البروتين يعني فرطت الخليه كلياتها، راح الانسان. اوكي دونك انتبهوا، الحراره منا منيحه لانه ال ديناتور لي بروتين. ال ديناتور لي بروتين معناتها ما بقى في عندهم اكسيون ابدا بالجسم. ان بي اش اكستريم. شو معنات ان بي اش اكستريم؟ pH يعني كتير عالي. لازم تعرف كتير منيح انه نحن ال pH بالسانغان تاعنا هو 7.2. il est légèrement basique. d'accord. اساسا ال pH لا لازم يعلى ولا لازم ينزل، ما لازم يكون اسيد ابدا ال pH. اذا صار ال pH اسيد كمان اخترب الجسم، فرطوا كل الموليكولات يلي بجسمنا. d'accord. Et vous avez un milieu très concentré en électrolytes. إذا كانوا موجودين بميليو كتير كونسنتري، إذا الإلكتروليت خربطوا كمان بجسمنا
داكوغ الايونات يلي موجودين بقلب جسمنا، الكالسيوم، المغنيسيوم، ما بعرف شو، كل هالايونات الموجوده، الصوديوم، البوتاسيوم، هول كلياتهم اذا الكونسنتراسيون تاعيتهم زادت وخربطت كمان نفس الشيء الواحد جسمه بيتعب، بيقولوا معه املاح، عنده خربطه بجسمه، بيتعب بجسمه وبيحس بقى يعني شوي شوي بينوس وبعدين بقى بيصير حالته يا لطيف. داكو دونك هالثلاث شغلات، الشالور، البي اتش، الالكتروليت، ممنوع يخربطوا بجسمنا الالكتروليت لانه هن كنترول تو. بتعرفوا بالسيستم نيرفو الصوديوم وين بيكون برا هو اكثر من جوا، ما هيك؟ البوتاسيوم العكس. دونك وقت بيصير في خربطه فيهم الترانسميسيون للميساج نيرفو بتختلف، ما بقى في ترانسميسيون، توقف وبيوقف الدماغ وبطل بيشتغل. سي كلير؟ ما بس هيك، حتى البروتينات ببطلوا بيشتغلوا، بيفرطوا البروتينات. يعني اللي بدي اقول لكم اياه انه البروتين ما لازم ينعمل لهم ديناتوراسيون. طب ما ينعمل لهم ديناتوراسيون بدي احافظ على حراره الجسم، بدي احافظ على البي اتش. البي اتش على فكره يلي بيتحكم بالبي اتش كمان الستريس يلي بتعيشوه. يعني شو بدي اقول لكم، النوع الاكل اللي بتاكلوه. ايه اللحمه كتير بعده عنا، اللحمه الحمراء منا منيحه ابدا، لانه اللحمه الحمراء كترتها وقت نعملها ديجيستيون اخر شيء هالبروتين بس نعملها ديجيستيون بتعطينا اسيد يوريك وبتصير البي اتش تاع جسمنا بيصير كتير اسيد. فما تفكروا يعني اذا الواحد عايش على اللحمه يعني هيدا عايش بنعيم، لا، لانه صحيا منه عايش بنعيم ابدا. اوكي هذا كله عم بيتراكم بالجسم، كله عم بيتراكم بالجسم وبحس بيطقل بجسمه منه مرتاح يعني. اوكي فكله لحمه بس بعده ما كتير تاكلوا، ما تشدوا ايدكم كتير اللحمه الحمراء. اوكي فوالا جو كونتينيو. وبعدين الظروف منا هلا مناسبه لتاكلوا لحمه حمراء، خففوا لحمه قد ما فيكم، خففوا كلوا حشايش قد ما فيكم، رصوا عليهم لانه هدول ما بتتخيلوا قديش مهمين للجسم. السلاد، كل شيء هيك ليجوم، هذا كلياته مفيد للجسم. اوكي والفياند ريحوا جسمكم من الفياند، عندكم فرصه هلا اوكي انكم ترتاحوا من الفياند، داكور، وتقعدوا تعدلوا وتركلجوا البي اتش تاع جسمكم. سي كلير؟ تري بيان. Alors regardez ici, هون عنا structure primaire بتكون شان يعني، secondaire ليكو مثلا هون أنا عندي إياها هيليكويدال، فيها تكون هون أنا مرسوم الفيي يعني، بس إنه كمان ممكن يكون عنا الفيي. الترسيير قلنا بقلب الهيليكويدال وبقلب الفيي وبقلب الكود، ممكن يكون في أشكال تانية مثلا. رجعدي هلا هون مثلا هيدا فيي، أوكي كيف هيك متنيين على بعضهم، فيي هون هيليكويدال، وإسا ممكن يكون في عنا كود هالبرمي هالفتلة، وأشكال تانية يعني كمان ممكن تظهر عنا ما يكون عندها ما معروف كيف شكلها يعني. نرجع على الكاترنير، كاترنير ليكم مثلا عندي شين 2 3 مثلا، أنا عندي 3 شين، دونك كاترنير يعني عندي من 2 ل بلوزيور شين ممكن يكونوا بقلب البروتين الوحدة. مثلا هون ليكو هذا الإكزامبل ستركتور كاترنير، هذه إكزامبل لهيموغلوبين. مثل ما قلت لكم من شوي الهيموغلوبين هي بروتين موجودة بالجلوبيل روج، وهيدي بروتين كتير مهمة لأنه بوسطها هون بالنص بقلبها حديد، وهذا الحديد اللي هو بيلقط الأكسجين اللي نحن بنتنفسه وبياخده بيوصله للخلايا. داكو دونك البروتين المسؤولة عن الريسبيراسيون هون هي الهيموغلوبين اللي هي عندها ستركتور كاترنير، انتبهوا لها، معناتها elle est formée de plus de 2 بروتين. داكو واكيد عندها une conformation spatiale. Très bien.